صحو نفيق نوعى. غفلنا كتير متين نسجد سجود الصحو، نجتاز هذه الورطة. حقيقة دي حالة حرجة. لا دي زنقة من الدرجة الأولى. لك كلام كويس. انت داير تعمل شنو؟ بفحص في حالتك. نتيجة الفحص ما ظاهرة؟ لا ظاهرة، لكن أنا عندي أي حاجة بالأرقام عشان أكون متأكد من العلاج اللي أنا بديه. زنقتك. انت اصله ما زنقتك؟ انا راجل نزلت المعاش. صرفته؟ هاي اتحلت. هو شنو اللي اتحلت؟ الأزمة دي لما كنت شغال كانت فيه، دي أزمة مزمنة. قال اتحلت، قال مؤجر؟ لا. مشكلتك محلولة. صح، ما مؤجر، وأنا ساكن في بيت ورثة، نحن 10 أخوان في 200 متر. متزوج؟ هاي متزوج 2. الأولاد كبار؟ اتزوجت أنا متأخر، أطفالي لسه في سن المدرسة. مشكلة التعليم اتحلت. الاثنين والدين؟ أي، واحدة والدة 4 والثانية 3. يعني 3 زائد 4 يعني 7. 10. لا كيف بس وضح لي دي 3 زائد 4 7. 3 زائد 4 زائد مرتين زائد راجل بالسابع 10. فعلا فعلا. كل واحدة في بيت؟ كلنا في أوضة، والأوضة مقدودة 3 أمتار حدودة. مطبخنا في الأوضة، نومنا في الأوضة، بنكون راقدين كلنا في أوضة. لو داير ينقلب بطلع الشارع ينقلب واجي راجع. مالك مزنوق؟ لا لا، بضرب حسابات، لخبطتني يا أخ. تحسب لبنتين، أنا مزنوق شديد يا أخي. الأكل كيف؟ دي الزنقة ذاتها. لا أنا قصدي بتاكلوا كم وجبة؟ لو كنا بناكل وجبة واحدة بشكل منتظم بنعتبر نفسنا ما مزنوقين. نحن بناكل مرة، كم مرة ما بناكل؟ تقول لي كم وجبة؟ أخوانك ما بساعدوك؟ كلهم زي الحالة دي. موصل كهرباء؟ مكان عشان ناخد فيه السلك ذاته ما في، أكهربه؟ أقول لك 10 في أوضة. أها، خد السلك أنت. الموية كيف؟ أوعى تقول لي الموية ما في. ما في. هي الموية بيلعبوا بيها شنو؟ ما بتستحموا؟ هي الموية يبلعوا بيها شنو؟ متين يا صحو نفيق نوعى، غفلنا كتير متين نسجد سجود الصحو، نجتاز هذه الورطة. ليه عثراتنا نتخطى بعيد عن ثروة أو سلطة، نرسم للوطن خرطة، نقاوم كل طمس محو، يكون صوت الوطن أعلى، نشوف تال البلد قبلة، وما نخلي الخلاف سبلة. تأزمنا تشرزمنا وتغزمنا بهذا النحو. 200 يا صحو.